واش تنصحيني؟ راني في دارنا وهو ما بان عليه والو، يعيط غير على ولده باش يديه، وراني قريب شهرين وسبب مشاكل خواتاته. Bon، ترفدي التليفون تعيطي له، واش تقولي له؟ Bon يا وليد الناس، راني في شهرين في دار بابا غضبانه، donc soit تجي نتفاهموا، نعطيك الشروط تاعي تقبل بيهم، bien sûr نولي باينة دار وحدي وتبدل من طبايعك ومن المشاكل تاعك، وما تزيدش تطيح بيا قدام خواتاتك و la famille والناس. ما ديتنيش باش تشوف العديان بيا، ما ديتنيش باش ديرني ضحية هكذا. ما حبيتش، الله يسهل على كل واحد. الطلاق من الاخر قرار مصيري هذا، parce que شهرين quand même، شهرين ما هداهش ربي، شهرين ما هداهش ربي، يشوف غير في هذاك الولد اللي جبتوه. يا اختي ربي يهديه ان شاء الله، ان شاء الله تولوا يقبل.